عسلامة الناس الكل. حبيت نقولكم اللي أنا فرحانة برشا اللي باش نبارطاجي معاكم الأوبورتونيتي هذه اللي بعثلكم الفيديو يحب لكم الخير، وأنا واثقة اللي باش تشكروه في الآخر جست بعد البريزنتاسيون. ما تنسوش زادا كان عندكم أسئلة تحبوا تسألوها اكتبوها بيان سور، ومن بعد ارجعوا للي بعثلكم الفيديو باش تسألوها له وتو يجاوبكم على التساؤلات نتاعكم الكل. البريزنتاسيون تاعي نحب ديما نبداها بالسيتاسيون هذه. ils ne savaient pas que c'était impossible alors ils l'ont fait. بالعربي ما كانوش يعرفوا اللي هي حاجة مستحيلة وعملوها. هتاو تراو اللي باش نحكي لكم على لوبورتونيتي ما فهمش كيفها. ثم برشا حاجات مزيانة باش تكتشفوها معانا، وكلمة مستحيلة ماهيش موجودة في قاموسنا، باش تراو معانا زادا كيفاش باش نجموا تبروفيتيو من لوبورتونيتي هذه وتبنيو البزنس نتاعكم مش كان في تونس ما على المستوى الدولي. نعرفكم بروحي، اسمي سماح، أم من 3 صغيرات من تونس، كادر في انتربريز بريفي، وعندي 6 شهور اللي أنا في لوبورتونيتي هذيا. أنا تعرفت على هالبزنس سور انترنت كيف أكثرية الناس اللي دخلوا معنا. عجبتني لانونس، سألت، جاوبوني، عرفت برشا حاجات وتعرفت على برشا عباد دو ديفيرونت كاتيجوري. فما ربة البيوت، أساتذة، معلمين، دي كوتش، دي ميدسان، دي استيتيسيان اتسيتيرا. يقول قائل علاش كنت ملوج على اوبورتونيتي دو بيزنس؟ على خاطر ككل الهدف الأولاني نتاعي اني نقضي اكثر وقت مع صغيراتي، سورتو كو لوبورتونيتي تخولك انك تخدم بالدار بلاش عارف يحكم فيك في الوقت اللي تحب انت عليه، يوفر لك دخل اضافي. بيسكو عندي كيما الناس الكل احلام نحب نحققها، نحب نشري كهرباء جديده، نحب نعمل دي فواياج، نعمل دي فاكانس وقت اللي نحب انا، نحب نقضي وقت اللي نحب انا، تحب عندي الحريه الماليه، وبيان سور كل واحد وحلمه. وزيد كي جات ازمه الكورونا اتاكدت من القرار اللي خذيته. كما تعرفوا العالم الكل تبدل وتخل بعضه، برشا عباد خاصة تخدمها، شركات سكرت، وفما الناس ما خلصتش. انا زاده عديت البريود هذه يدي على قلبي، كريديات، روج، رمضان وعيد، وتأكدت اللي سجور دو بزنس هو المستقبل، واللي فما برشا خدم ماشية في دور الانقراض. يعني اليوم يتفيق وتبدل حياتك وتنوع مداخيلك وتنسى حكاية مسمار في حيط، يتكمل حياتك كيما بديتها، والظروف هي اللي تحكم فيك. الكلنا عنا أحلام، والكلنا نحبوا نرتاحوا من الغوش من الكريديات، خاصة وقت اللي نتبلعوا في كريدي نتاع الموبيلية ونعديو ساعات أكثر من 20 سنة وإحنا نخلصوا فيه. نحبوا نراو شهريتنا، نحبوا نشوفوها ونستمتعوا بها قبل ما تمشي في الغوش وفي الكريديات. والكلنا نعرفوا اللي يد واحدة ما تصفقش، واللي شهرية قد ما تزيد ما تكفيش، وندخلوا في دوامة المشاكل والستريس والأحباط اتسيتيرا. وساعات وني اوبليجي باش نعملوا دي كونسيسيون، يعني في عوض ما تشري حاجة تقول لي الشهر هذا ما تمشريش، نخلي للشهر الجاي اتسيتيرا، وتدخل في الدوامة هذية كل ما تخرجش منها. أنا اليوم ما نحب نقولك يعطيك الصحة، بس إذا كان أنت معانا اليوم وقاعد تشوف هالفيديو سيكو قاعد تلوج في حل. اليوم أنا نقولك اللي عندي خبر تحفون برشا باش ننصيهولك من بعد، اللي اليوم تنجم تلقى معانا الحل في هالوبورتونيتي هذه، إنك تلقى مدخول إضافي يمكنك من تحقيق أحلامك. أما السؤال اللي نجم نطرحوه توا، كيفاش تنجم تحقق الأحلام نتاعك والأهداف نتاعك؟ فما 3 طرق باش تكبر بدير المدخول المالي نتاعك كل شهر. نجم أولا تخدم خدمة أخرى، ستادير خاطي 8 سوايع اللي تخدم فيهم كل يوم، تزيد 8 سوايع أخرين. اسكو هذا هو الحل اللي تلوج عليه اليوم؟ ثانيا تستثمر في الإيموبيلية،
تشري دار أخرى ولا حانوت إتسيتيرا، يعني باش تكبر في الكريدي متاعك، يعني كريدي زايد يعني يغوش وتزيد تدخل في متاهات أخرى. ثالثا نجم تبع في المشروع الخاص متاعك. Et bien sûr ما تنجم تبعث مشروعك الخاص كان ما توفر برشا حاجات وتوافق لك عليها البنكة إتسيتيرا، كيما الفكرة يلزمها تكون مقبولة، يلزمك ستوك، يلزم دراسة السوق، يلزم الفلوس، أبخي يلزم خلاص الخدامة، اللوجستيك، كاريان البيرو إتسيتيرا، وتكسير راسك كبير. وشوف ينجح خاطر فما دراسات تقول اللي شركة على 2 سكر بعد عام من الكرياسيون متاعها. أنا اليوم نطمنكم، اليوم باش تكتشفوا معنا opportunité ترتاح فيها من العرف، من ستوك، مسؤولية الخدامة، من 20 ساعة خدمة في النهار. هالopportunité هذه باش تخولك انك تخدم وقت اللي تحب، تختار قداش تحب تخلص، تخدم en équipe وتسافر وقت اللي تحب، تربح دي فواياج وتبدل حياتك. علاش لا؟ نخليكم مع مقطع من الفيديو صغير تشوفوا فيه قداش العباد اللي يخدموا فيها سون بوزيتيف وفرحانين بالopportunité. You know, for me, a big part of network marketing is dream building. People being able to have big dreams and fulfill them. A big way for us to be able to do that and show people that they can fulfill lifelong dreams is to take them to some of the most beautiful and exotic destinations around the world. It really serves to inspire thousands of people around the world to also live out on their dreams. It's all about creating an experience where people really strive to fulfill their dreams. We are one united Jeunesse family. To get to see people coming together, living out their dreams with Jeunesse, creating a lifestyle that many people can only dream of, that's what this is really all about. You get a chance to really get down with the culture. You get to be around the people, know the language, feel their hearts, their passions. It kind of broadens your experience, and Jeunesse does that for you by taking you to different cultures, different parts of the world. We as entrepreneurs going out there building the business, and oftentimes our families are left behind. Having the opportunity for them to come and celebrate with us, it is priceless. Jeunesse حكاو عليها برشا في الصحافة في دي ماجازين تري كونو كيما The Vogue, Shape, Style, Cosmo. حكاو عليها زادة في Europe 1, MBC4, BBC News. Jeunesse زادة من لي سبونسور نتاع FC سيول اللي كيما PSG في فرنسا. الاستاد اللي تراو فيه من اللوطة في التصويرة هو استاد في البرازيل مسمينه على اسمها Jeunesse Arena. المنتوجات متاع جونيس يتم تسليمها في أكثر من 156 دولة. من دارك نجم تطور البزنس متاعك في أي قارة وفي أي بلاد. قلنا في السلايد اللي قبل اللي المنتوجات متاع جونيس ينجم يتم تسليمها في أكثر من 156 بلاد. هذاك علاش عرفت تطور مش نورمال في ال6 سنين الأولانيين ونجمت توصل ل1 بليون دولار. فما برشا عباد ما ينجموش يفرقوا بين المليون والمليار. انا باش نعطيكم ان بتيت اكزامبل باش تشوفوا هل الكرواسانس رابيد اللي عرفتها جونيس وشنو الفرق ما بين المليون والمليار.
نقولوا مثلا نعطيك أنا اليوم فاكانس بمليون سكوندة، معناها عطيتك 11 يوم جايين كم فاكانس. إذا كان نعطيك مليار سكوندة فاكانس سيتادير كو باش تاخو 32 سنة جايين كلهم فاكانس. دونك لا ديفيرونس انتر المليون والمليار مش شوية بالكل، وكيفاش هالانتربريز عرفت هالتطور متاعها مش نورمال في ال6 سنين الأولانية اللي نجم تنافس بها أكثر الشركات وأقدم الشركات اللي تخدم في نفس الدومين كما أمواي وأفون إتسيتيرا. Les fondateurs نتاع الشركة هذه هما راندي راي وويندي لويس، دي شيف d'entreprise اللي ما فماش كيفها. راندي خدم بريستاتير مع نازا، وويندي توجت مارتين كوم لا فام دافير لا بلو انفلونت في العالم. سكوت ويلدهم عنده أقل من 40 سنة، سي ان نوم دافير وهو اللي ديريجي في جوناس اليوم. احنا كلنا نعرفوا اللي اليوم اكثر لي زاندستري اللي قاعده تربح هي لي زاندستري نتاع الصحه والجمال. اكثر من مليار انسان اليوم يلوج باش يعيش في صحه جيده، يقعد صغير في فورمه ومزيان. والحاجه الباهيه زاده اللي الناس الكل تحب تاخذ دي كومبليمون اليمونتير، حاجات بيو تخليهم يعيشوا في صحه جيده بلاش افي سكوندير. دايوغ تشوفوا في الارقام على السلايد المارشي كبير برشا. أنا اليوم مش باش نحكي لكم على لي برودوي الكل متاع جوناس، مي جوست على الموجودين في اللوكال متاعنا في اللاك. وبيان سور قبل ما نحكيو على لي برودوي نحب نقدم لكم ستاف ميديكال اللي وراء لي برودوي هذوم الكل. فما دكتور نايثن نيومان كي اكسبير في لي سيلول سوش، الكلينيك نتاعو موجوده في بيفرلي هيلز، هو اللي يصنع لي برودوي للناس. الكلكم ريتو لا فيديو نتاع لو برودوي ايجلس اللي في دقيقتين ينحي لي بوش ولي ريد، et les faits نتاعو بيان سور يقعدوا بين 6 و8 سوايع. فما دوتر سيانتيفيك معروفين برشا كيما الدكتور فانسون جين بابا، فما ويليام أمزالاك فما دكتور دونا عنتر. للعباد اللي تحب تعرف أكثر على لي برودوي، دكتور أمزالاك عنده اون شين يوتيوب، تنجموا تدخلوا للي فيديو تاخذوا المعلومات اللي تلوجوا عليها الكل. نبداو باول جام اللي هي لا جام لومينيس، فيها بلوزيور برودوي كيما لو فامو سيروم، فيها الغوماج، ليكليرتيسان، كريم دو نوي، كريم دو جور. شنو لوتيليتي نتاع لي برودوي هذوما؟ بيان لي برودوي هذوما سو سون دي برودوي انتي ريدول، ينحيو التجاعيد، ينحيو الحبوب، ينحيو لي تراس داكني، ينحيو لي بوش اللي تحت العينين. تنجموا تشوفوا تصاور في لي سلايد دابري. كيما قاعدين تشوفوا في التصاور لي زيفي نتاعهم سون انكرويابل. عندنا لي فوتو افون اي ابري نتاع لو سيروم ابري 3 سيمين دوتيليزاسيون، بعد 3 جمعات من لوتيليزاسيون نتاعو الوجه يبدا يتبدل ويبدا يصغر بشويه وفما عباد تصغر حتى 10 سنين. كما تشوفوا في التصويره اللي فيلم بلا ميراكولو، مي لي تراس بداو يتنحاو بشويه من وجهها. نجمو نشوفوا زاده نفس التاثير نتاع السيروم في التصويره اللي بعدها. الطفله مسكينه كان وجهها كله معبي بالحبوب، بعد عام اليوتيليزاسيون نتاع السيروم بداو الحبوب يتنحاو بشويه، لي تراس نتاع الحبوب زاده كيف وبدا وجهها يظهر وينور. هذه التصويرة اللي حكيت لكم عليها، الطفلة اللي وجهها كان معبي بالحبوب، والحمد لله بعد عام بالضبط تنحاو كومبليتمون وجهها منور. نتعدلوا البرودوي الثاني اللي هو البرودوي ايجلس، هو البرودوي فار دو لونتربريز اللي تعرفت بيه جوناس. الكلكم شفتوا لا فيديو نتاع مونيغيدي ولا لو شينوا اللي عنده لي بوش واللي تنحاو بعد 2 مينوت. اللي يحب اكثر معلومات على البرودوي هذا ينجم يتصل بينا وحنا نبعثوا له لا فيديو نتاع الميدسان نتاعنا اللي ابليكيه على كلكو باسيون نتاعو وشاف الريزولتا كي سون فريمون انكرويابل.
في التصاور هذوما تنجموا تشوفوا les effets نتاع l'application du produit et je laisse à les patients avant et après. Et bien c'est juste incroyable. Le produit الثالث هو الريزيرف. Le réserve هذايا c'est un complément alimentaire naturel. عنده des bienfaits مش normal. D'ailleurs je نحكيو عليه في slide d'après. الريزيرف متكون من الريزرفاترول. ننصحكم باش تمشيو sur internet باش تعملوا une petite recherche عليه. كي تاخذوا بيان سور تحس روحك نشط بدنك يصفى. ياخذوه سورتو العباد اللي مرضى بالارثروز اللي عندهم برد تنسيون ايتترا. وكيما قلت لكم قبيله الطبيبه نتاعنا تنجم تحكي لكم اكثر عن البرودوي هذايا على خاطر لي بيانفي نتاعو مش نورمال. حكينا على لي برودوي وعلى لي بيانفي دي برودوي. عارف اللي وقت اللي انت تشري لي برودوي ولا تطور البيزنس نتاعك تعاون لاسوسياسيون جينيس كيدز انها تساعد برشا صغار محتاجين بيسكو جينيس تتعامل مع لاسوسياسيون فري دو تشيلدرن معروفه عالميا تعطيها لي فون وهي تتصرف. وبفضل لي دون نجمت هالاسوسياسيون تبني 650 مدرسه وتوفر الماكله الاكثر من 2 ملايين محتاجين. كما ترى في التصاور هدف من أهداف جونيس أنها تحرر الأطفال من الفقر وتقدم لهم الرعاية الصحية والتعليم اللي هما محرومين منهم. توا يقول القائل يعطيك الصحة. حكيت لي على كل شيء لي برودوي. نعرف برشا عباد عندهم مشاكل في البشرة تاعهم حبوب تجاعيد تخاس متاع أكني بقايع كحل ينجموا يكونوا انتريسي بالبرودوي اللي حكيت لي عليه. شفت لا بوزيتيف اتيتود نتاع الناس اللي تخدم فيها الشركه ايتترا. لكن انا شنو دوري شنو باش نعمل باش نربح مع جونيس؟ اول حاجه اللي لازمك تفهمها اللي لي برودوي هذا ماهمش موجودين في لي ماغازان لي فارماسي كيما نلقاهم في الماركتينغ تراديسيونيل. Les produits عند جونيس تلقاهم كان عند لي ديستريبيوتور لي فما ماغازان لي فوندور لي بوبليسيتي معناها مصاريف زايده كل ما فماش اي دونك اقل مصروف للشركه اكثر مربوح للي ديستريبيوتور. دايوغ جونيس اليوم توزع اكثر من 51% من شيفر دافير نتاعها عليك انت وانا. معناها اليوم القرار يرجع ليك انت. كان تحب un revenu complémentaire يعني سالير زايد في الشهر ولا تحب نفس السالير يتصب لك كل شهر ولا تحب تبدل حياتك انت هو اللي تختار. احنا لا بوبليسيتي نعملو فيها بريسك كل يوم. جي مانجي بور فو عجبتك البيتزا في الريستوران هذاك عجبتك الماكله في الريستوران لاخر دونك تمشي تحكي عليه لصحابك. جي فو لو فيلم اكس بور فو عملتك البارفان كان ترى ما بين ريحته. مشيت للميكانيسيان فلان كان ترى قداش خدمته مقدوده. هالبوبليسيتي هذه كلها ماكش خالص عليها. مع جونيس تخلص على مجهوداتك الكل. وتوا باش نعطيكم لمحة على سورس دو ريفوني. مع جونيس عندك 6 سورس دو ريفوني اللي هما البونus سور لي فونت، البونus نتاع الكوماند الاولانية، البونus نتاع الفريق، البونus نتاع ليدرشيب اكسيتيرا. نخليك تكتشف هذوما الكل اون ديتاي مع العبد اللي استدعاك. بعد البريزنتاسيون هذه انت باش تديسيدي شنو تحب تعمل بالضبط. نجم باغ اكزامبل تو ديسيد انك تكون معنا كليانت كونسومي لي برودوي انك تجربهم اي جو سوي سور انك تولي ان كليان فيديل. سينون لا دوزيام ايفونتواليتي انك تخدم معنا ا تو بارسيال. في الكا هذايا باش تدخل فلوس في الشهر بيان سور مدخول زايد بيان سور باش تحقق une partie de أحلامك. Et la troisième possibilité ou la troisième éventualité est que tu investis totalement ton temps معنا يعني تخدم معنا à plein temps. Et dans ce cas-là باش تدخل مدخول
ينجم يفوت des 6 chiffres par mois كيما برشا عباد معانا اللي وصلوا à des grades très avancés وصلوا للgrade diamant etc. و dans ce cas-là باش تحقق bien sûr أحلامك الكل. نقول لكم زاده اللي احنا في جوناس نتفورميو بار دي كوتش فما ان سيستيم تاع خدمه نتبعوه الناس الكل باش ندوبليكيو لو ترافاي سي ان ترافاي ديكيب و دايوغ نوتر سلوغان وان فاميلي وان جوناس. توا مبقالي كان باش نشكركم على خاطر وصلتوا لليتاب هذه. ليتاب الجايه باش تكملوها مع اللي استدعاكم اجهولو باش يفسر لكم لي سورس دو ريفوني. مرحبا بكم et bienvenue dans la famille jeunesse.